أنا فأوحى إلى عبدي ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى فاتبعه له على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى لقد رآه نزلة أخرى الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد قل هو الله أحد الإله الصمد لم يلد ولم يولد ما شاء الله ولم يكن له كفوا أحد صدق الله